مستعدة تعمل المستحيل لتتزوج آلتان كرمال تحكم الدولة. اسكندر قدر يفوت على القصر واجتمع بالسلطان. السلطان بيقرر يظهر قدام حاشيته ويسلم السلطة لابنه. السلطان بيعرض على ابنه يتزوج، واسكندر بده يتزوج أولغا، بس هي ما عم توافق عليه. اسكندر بيعفي عن كل المتهمين اللي بالسجن. دينيس وماريسا بيتوحدوا مع بعض كرمال الصراع على السلطة. شو هالمفاجأة؟ مولاي السلطان جاي على جناحي المتواضع؟ من زمان كنت حابب أسألك هالسؤال يا دينيس خانم، وبصراحة ما عندي علم إذا رح تجاوبيني عليه ولا لا، بس بكل الأحوال ناوي أسألك. تعرفي مين كان وراء قتل أمي؟ اسكندر اسمعني، ليش خطر عبالك هلأ تنكش بدفاتر الماضي؟ انت ما فيك تغير شي، وبالنسبة لوالدتك مستحيل إنها ترجع. بس مع هيك أنا حابب أعرف، في حدا طلب العقد من الجوهرجي اللي هي بسببه غرقت، بس ما بتوقع إنه هو السبب ورا غرقها، لأنه ما كانت إلا درجة إنه يقدر يغرقها. وانت مين يلي قالك هالحكي؟ شو؟ مسكين يا روحي، بعرف قديش هالموضوع صعب، خصوصي عليك انت، وبعرف انك بهالعمر مستحيل تتقبل هيك حقيقة. أنت متأكدة إنه هي الحقيقة؟ أنا مو متأكدة، كتير فكرت بالموضوع، هو في عندي شوية شكوك، بس الحقيقة إنه كملي. لازم أتأكد بالأول. هلأ الوقت تأخر، أنت روح نام، أنا هلأ تعبانة كتير، وبكرة منكمل هذا الحديث أنا وياك إمتى ما بدك. تفضل. دينيس خانم، إيه ممكن نحكي؟ تفضل ارتاحي لو سمحتي. شو رأيك بتغيير السلطة اليوم بهالطريقة؟ كل شيء عم يصير مكتوب علينا. بس مع هيك برأيي أنا إنه اسكندر لساته صغير وما عنده خبرة، وبالنسبة للسلطان قراره كان متسرع شوي. بعدين هو ما شاورك مع أنك أنت الصدر الأعظم، ما بتعتبر هذا الشيء إهانة؟ بس مولانا من حقه يقرر بدون ما يشاور حدا من الحاشية، وبصراحة أنا كمان مقتنع معه بأنه اسكندر بالمستقبل
رح يكون حاكم كتير منيح، ومن واجبي إني ساعده ليوصل لهالشي. هيك لكان. أنا من طول عمري كنت أنصح السلطان سليم يتنازل عن العرش لاسكندر. معك حق. هو أنت من زمان كنت تحبه لاسكندر وتعامله كأنه ابنك. أنا بعرف هالشي. تفضل. ماريسا خانم، وصلت دينيس خانم. فوتيها. لقيت طريقة ترجع ألتان على العرش. شو هي؟ لنعمل هالشي لازم نثبت إنه اسكندر مو هو ابنه للسلطان. كيف منعمل هيك؟ الكل بالقصر بيعرفوا إنه رشيد باشا كان كتير بيحب أمه لاسكندر، حتى في إشاعة بتقول إنه كان يعشقها. بس هالحكي هاد ما بيثبت شي. على فرض إنه هو كان بحبها، الكل هون قالوا لي إنها كانت كتير حلوة. إيه، هالأرمنية كانت بتسحر قلوب الرجال بنظرة واحدة من عيونها. إيه طيب، ورشيد كمان وقع بشباك جمالها. بس احتمال يكون هو أبوه الحقيقي لهذا الولد. يعني احتمال، مو أكيد. ما بيهمني أبداً. المهم هلأ إنه هذا الشيء ممكن، لأنه لما كان اسكندر لساته مراهق وعقلاته عم بخربطوا، هالفكرة ما كانت تهم حدا. وفوق هالشي كان السلطان مانو شايف فيه خليفته على العرش. بس هلأ كل شيء تغير. وقت ألتان بيرجع على العرش شو رح يصير وقتها؟ مستعجلة لتعرفي كيف بدنا نتقاسم ألتان والسلطة بيناتنا؟ هالشي مانو مهم هلأ. بوجود اسكندر أنا وإنتي مالنا هون أي قيمة. شو بتقصدي؟ قصدي واضح كتير، يعني أنا ما رح كون أكتر من عمته، وإنتي ما بتعني له مرة عادية بالحرم لك. ولا تنسي تفكري بطفلك الجاية. تصوري لحد امبارح هو كان وريث العرش، أما اليوم هو طفل عادي من العائلة. بعترف إنه حضرتك عم تدعمنا كتير منيح، بس مثل مو شايف لسه ما تعين سفير، ومن تركيا ما عم يجينا مصاري تكفي. معناها كل العالم نسيوكم ما عداي أنا. بتمنى هالحالة ما تطول، مع إنه موافقة حضرتك إنك تجيب لنا شوية مواد غذائية دعم كتير كبير بالنسبة لنا. وفيك تضل عم تعتمد علي قد ما بدك لبعدين. الحديقة اللي عندكم بتاخد العقل. فعلاً أنا أوقات بحب ريح أعصابي بالقعدة هون. تسمح لي لكان ارتاح شوي، وكتير حابب اشرب شاي. رح خبرهم يعملوا لك شاي. يسلموا ايديك، بس للأسف في عندي شغلة ضرورية كنت نسيانها. اشربوا انت. ليكو هذا هو.
شو عم تعملي هون؟ للأسف اللي كنت شاكة فيه من الأول طلع صح. بشو كنت شاكة؟ اللي كان ورا قتل أمك، وبتقدر تقول إنه هو إيده اليمين، واحد قريب من السلطان. مين هو؟ رشيد باشا. رشيد؟ بس ليش يساوي هيك؟ رشيد باشا كان عشقان المسكينة جايانا، بس هي رفضته، والغيرة بتخلي الواحد يعمل كل شي. لازم روح لعنده واحكي معه. هي الحقيقة؟ حقيقة شو؟ اللي موتها لأمي هو أنت. أنت كيف خطر على بالك تقول هذا الحكي؟ مو أنت حبيتها زمان؟ صح. وكتير. وهي ما كانت بتحب حدا تاني غير السلطان. لكن مشان هيك قتلتها؟ هي ما انقتلت، اللي صار مع قضاء وقدر. كانت عم تسبح ولابسه العقد ما كان العقد اللي لابسته تقيل لدرجة يقدر يغرقها يا رشيد. أنا حكيت شغيل الجوهرجي وهو خبرني. كيف؟ وأنا اللي كنت طول هالعمر عملوم حالي على العقد اللي عملته عند الجواهرجي، وبعدين بعته باسم السلطان لأني كنت حابب يكون عنده شغلة وحدة مني أنا. معناها أنت القاتل؟ لا أكيد مو أنا. روق علي شوي اسكندر، خليني أشرح لك كل شي صار. تشرح لي؟ تفضل اشرح لي. لا تحكي شي، أنا فهمت. بأمر مني بتروح فوراً وبتقبض على رشيد باشا. بأمرك يا مولاي. رشيد، هلأ سمعت باللي صار وما قدرت ما أجي شوفك. شو صار؟ عملت شي ولا القصة سوء تفاهم؟ أكيد كل القصة سوء تفاهم. كيف طلع براسه لهالولد إنه أنا اللي قتلت أمه؟ يمكن يكون في شي حدا محرضه. مين هو؟ شوف مين عم بيخطط ليخلص منك. مين هادي اللي بده يعدمك رغم إنه في قانون بيمنع أحكام الإعدام. متأكد إنه السلطان رح يكشف الحقيقة بأسرع وقت؟ إيه رح يكشفها، بس أنت كمان لازم تدافع عن حالك. فهميني أنا شو بقدر أعمل؟ ليش ما بتفهموا حقيقته؟ حقيقته؟ ليش شو هي حقيقته؟ إنه أنت بتكون أبوه. بس هاد مو مزبوط. مين قال لك إني بكون أبوه؟ وإذا كان فيك تقول قدامه هالحكي، هيك رح يسامحك. هالشي غلط. كان فيك تقدم له خدمة لاسكندر. خدمة شو اللي أنت عم تقوليه؟ أنا ما عم بفهم عليكي، ما عم بفهم. من الحقد الولد مو شايف قدامه وبده يعدم حدا، وبعدها طول عمره رح يندم على هالقرار. ايه معك حق، هالشي مو مزبوط. رشيد نفوت بحياتك. أنا مستحيل حاول إني خلص حالي وإنقذ حياتي بهالطريقة الوسخة. تفضلي. شو صار معك؟ ما توقعت إنه هالغبي رشيد يطلع عنيد لهالدرجة هي. أنا قلت له إنه لازم يخبر اسكندر، بس ما كان يقبل.
مو مشكلة، نحن اللي لازم نخبره. نحن؟ ايه نحن. وإذا هالقصة مو مزبوطة وهو ما طلع أبوه لإسكندر، لا دينيس، نحن المفروض نفكر بقصة تانية. لا نحن ما عاد رح نفكر بشي. الأحسن إنه نحن نفتح السيرة، لأنه هذا الشي سر ما حدا استرجع يحكيه. وهلأ لازم يكون كل شي واضح، ورح يتشكرنا بس نخبره. تعالي هلأ رح تشوفي بعينك. شوفي هدول. شيرين نعم يا خانم. تعالي لهون. ما بتتذكريها لجيانا؟ أكيد بتذكر، أنا وياها كنا كتير صحبة. هي حكت لك شي مرة عن قصتها مع رشيد باشا؟ إيه هي لو أخذتم حدا قالت لي إنه هذا السيد المهم أنت كان كتير منيح معه. ومع اسكندر كمان كان كتير يحبه للولد. شو رأيك؟ كان على طول يقول إنه اسكندر أخذ الجمال من أمه. هيك كان يقول؟ أنت ما عجبك شيء؟ برأيك ما كانت مخبية إنه في شي بيناتهم؟ هلأ بصراحة أنا كنت حس إنه في شي ما بدها تقوله. مع إنه كنتوا رفقة، ما لاحظتي ولا مرة إنها بتتلبك وقت تكون عم تحكي عن رشيد باشا؟ لكي خدي هذا لإلك. إيه مزبوط، كانت كتير تتلبك لما تحكي عنه يا خانم. روحي شيرين خدي جربي. شفتي؟ ايه وشو؟ وإذا تلبكت؟ هذا ما بيثبت شي بنوب. بالنسبة إلك كحارسة حدود ما بيثبت هالحكي شي، أما عنا إذا الموضوع بيتعلق بوحدة من جواري السلطان ما لازم يصير هيك شي. لازم تفهم إنه هاي الفرصة المناسبة إلك، وإنت لازم تحاول تستغلها مو تروحها، لأنه إذا راحت ما بقى رح يجي غيرها. انتوا عم تقترحوا علي استغل مصيبة اسكندر وآخذ السلطة منه؟ نحن عم نقترح عليك الشي اللي رح يرجع لك حقوقك. لا، أنا ما بقدر أعمل هالشي، ما بقدر خونه. ألتان هلأ مو وقت تدقق على هي القصص. لا تنسى إنه هذا الشي بيتعلق بمصير البلد. ماريسا معها حق، انت قبل ما تفكر بهالقصص لازم تفكر بتركيا. صح انه اسكندر شاب كتير منيح، بس لساته صغير وما بينفع يكون حاكم لانه انفعالي وعصبي. فهم؟ تعرف إنه هو اليوم بدون سبب عصب كتير وراح اعتقل الصدر الأعظم؟ رشيد باشا؟ ايه. هلأ برأيك هذا التصرف صح؟ تفضل. بعتذر من حضرتك يا بيك، مولاي السلطان طالبك لعنده. اليوم وصل لمسامعي إشاعات تحكي عن علاقة رشيد بالمرحومة أمه لاسكندر. أكيد سمعت عن الجارية الحلوة الأرمنية جيانا. أكيد يا مولاي، بس أنا ما شفتها ولا مرة. كنا ممنوعين نفوت على الحرم لك. بس رشيد قدر إنه يوصل لهنيك، واللي كنت معتبره ابني الوحيد ووريثي الشرعي للأسف طلع مو ابني. بس يا مولاي هاي كلها إشاعات. اللي بيوصل لعرش السلطان ما لازم يكون في عليه ولا شبهة. يمكن أنا تسرعت يا ألتان لما شلتك عن العرش. أنا ما كان لازم أسمع مثل هيك إشاعات مغرضة. معقول يا مولاي؟ مصدق هاي الإشاعة؟ للأسف كنت بعرف إنه رشيد بيعزها لجيانا كرمالي، بس ولا مرة خطر على بالي إنه الأمور اتطورت بيناتهم وصار في علاقة جدية بتربطهم. ويمكن ما كان في هيك شي بيناتهم أصلاً. أنا متمني صدق هالحكي، لأني ما حبيت مرة بحياتي قد ما حبيتها، لأنه جيانا كانت أحلى جارية بشوفها. وقت كنا نعمل احتفالات بالقصر كانت تقوم ترقص مع الجواري الباقيين،
كنت شوف كل الموجودين عم يطلعوا عليها ومتمنيين يكونوا مثلها. كنت مفكرها عم ترقص لي إلي، بس هلأ الكل قاعدين عم يحكوا إنه المي كانت ماشية من تحتي وأنا مالي منتبه. طيب شو من شان اسكندر؟ أنت كتير بتحبه، وأنت اللي ربيته وعلمته. معقول كل هاد ما بيعني لك؟ في مشاعر كتير جواتي اتجاهه واتجاه كل واحد من هي العيلة، بس مصلحة الدولة بتفرض ما حط ابن خادمي حاكم. بس لهلأ هي كلها إشاعات ومؤامرات، وكمان ما حدا منا بيعرف على الأكيد أي منا الصح، وكمان ما حدا بيعرف على الأكيد إذا كان هالحكي غلط، وهذا اللي مخوفني. مولاي السلطان، بترجاك يا مولاي ما تتسرع بقرارك. رح رجعك على العرش وانت رح تكون السلطان. هذا قراري وما رح اتراجع عنه. أنا شو قلت لك؟ كل شي رح يصير مثل ما خططنا له. ألتان رح يرجع على العرش والسلطة رح ترجع لإيدنا. بس أنا يلي رح أحكم مع ألتان. أنا بكون أم ابنه المستقبلي، وبعاداتكم هون مثلي مثل مرته. صايرة بتفهمي بالعادات والتقاليد التركية. مرته بس يلي بتقضي معه الليل كله. بيقدر يقضي ليلته مع أي بنت من الحرم لك، أما مرته هي اللي رح تجيب له الوريث. لا تنسي إنه أنا يلي عملت كل شي لحتى رجعه على العرش، أما أنت ما عملتي شي كرماله أبداً. أنا حابب أسمع بالتحديد شو عملتي من شاني يا عمتي لأرجع على العرش. أنا صليت ليل ونهار حتى الله استجاب لي، وبالأخير الحق بيرجع لأصحابه. بتمنى يكون هذا اللي عملتيه عن جد. ماريسا لا تروحي. اسمعي، أنا ماني ناوي أبداً إنه شلحوا العرش لاسكندر. بس أنت ما عم تشلحه يا السلطان، بذات نفسه رح يرجع لك يا. السلطان مشوش من وراء الإشاعات اللي بالقصر. هو زعلان من رشيد وزعلان من اسكندر، من شان هيك قرر إنه يرجع لي العرش. بس هذا الشيء ما صح، حتى أنا ما بدي إياه. وأنت حابب ترجعه؟ أنتِ مو من الأول عم تطلبي مني أتركك تروحي على روسيا؟ طيب خلينا نروح مع بعض. أنا رح روح من هون بس لما أنا بدي روح، ولما أخذ من هون كل شي من حقي. بشو مشغول هلأ يا ابني؟ عم شوف نحن كم سفينة بعتنا على إنجلترا محملتين، بس على روسيا نحن ما بعتنا ولا وحدة. اسمعني منيح، هلأ مو وقت سفن التين، لأنه في عندك موضوع خطير كتير ضدك. ضدي؟ شو الموضوع؟ عن جد إنك مسكين، أنت لهلأ ما بتعرف شي. كل القصر عم يحكي بهالخبرية الغريبة كتير. وشو هالخبرية الغريبة؟ تحت التعذيب رشيد باشا اعترف إنه هو بيكون أبوك. رشيد؟
شو هالحكي الفاضي؟ مستحيل أنا أصدقه. بصراحة احتمال يكون كذاب لأنه تحت التعذيب بتعترف بأي شيء. بس المشكلة أخي صدقه ومعصب كتير وناوي يعدمه لرشيد باشا إذا ما عدمه خلص. يعدمه؟ هالشي مستحيل يصير، أنا لازم ساعده. ساعده لرشيد؟ إيه لكن؟ أنت كتير غبي، بدل ما تساعده روح ساعد حالك لتهرب من هون، لأنه لازم تترك القصر وبأسرع وقت. وليش لا أهرب؟ لأنك لما كنت ابنه للسلطان كان يحبك، بس هلأ أنت أكبر إثبات على إهانته، وهو حاسس إنه كرامته انجرحت وما في شي بيمنعه إنه يعذبك أنت كمان. أنا مو ناوي أبداً إني أهرب. أنا هلأ رح أروح لعنده وأحكي معه. أكيد أنا بعرف إنك لازم تحكي معه، بس أنت لازم تستنى شوي لحتى يهدى. لإمتى بدي أنطر؟ أنا ما بعرف، بس أنت هلأ لازم تروح وتتخبى. طيب بس مو لوقت كتير، ماشي؟ تعال معي لطالعك من القصر قبل ما يطلع أمر بالقبض عليك ويجوا الحرس وياخدوك من هون. لا تنسي تضيفي مولاي السلطان على كل كلمة بتقوليها. مولاي السلطان. معك حق مولاي السلطان، وبتشكرك يا مولاي السلطان. هيك؟ ايه هيك صح. ما كان خاطر على بالي اتعلم فن الحديث والتعامل مع السلطان التركي. مثل ما بتعرفي كل مكانة وإلها مصطلحاتها. بتوقع إنه السلطان كان مبسوط بالحديث معي المرة الماضية وبدون ما استعمل المجاملات. بس هلأ هو ناطر جواب منك، والأصح ناطر الموافقة منك. أي مرة لو كانت مكانك كانت هلأ طايرة من الفرحة، بس أنتي لساتك معندة. باشكورت بيك، أنا لهلأ ما عم بقدر صدق إنه السلطان عن جد عم يفكر يزوجنا أنا واسكندر. ليش مو مصدقة؟ يعني بالأول أنا ماني وحدة من دينكم، بعدين ماني تركية، وأنا أكبر من اسكندر. هاد غير إنه ما بدي أتزوج من اسكندر، وخبرتك بهالشي. وأنا كمان خبرتك، مو من مصلحتك تقولي للسلطان لا. طيب شو بدي أعمل؟ حاولي تماطلي، وبدي إياكي تمدحي باسكندر، ثقافته، تربايته، وكمان سرعة بديهته. بس لما يفتح موضوع الزواج حاولي لا تقولي إيه ولا لا. بس أنا كتير حابة أقول لا، لا وألف مرة لا. بعدين أنا قررت بدي أرجع سافر. هالشي غلط. بس ليش؟ يمكن أنا حابة أرجع على روسيا أو أروح سياحة على أوروبا. أنا ماني عبدة، أنا مرة حرة وبدي سافر. ما تعملي هالشي هذا هلا يا أولغا، لأنه رح يمسكوكي وين ما رحتي. وليش لحتى يمسكوني؟ أنتِ على أراضي السلطان. السلطان بيحب يوصل الفكرة اللي عنده بطريقة غير مباشرة. من برا يمكن أنت تشوفيه متفهم أو مثل ما بيقولوا الأوروبيين راقي، بس هو من جوا سفاح مثله مثل المغول، ما بيرحم. شو هالمصيدة اللي واقع فيها؟ طيب شو أعمل؟ نصيحتي لحضرتك، حاولي تعملي حالك موافقة. حاولي تنتقلي على القصر، بعدين لاقي شي شغلة تلتهي فيها وتحسسيه إنه المكان عاجبك، مثل ديكور الغرف. بعد فترة اعملي حالك مريضة وتركي السلطان هو اللي يحضر للعرس، وأنا رح كون جنبك وخبرك كيف تتهربي منه. بس لا، أنا ما فيني أعمل كل هالحركات، ومستحيل إني مثل هيك مسرحية. تفضل. أوه، مولاي السلطان؟ أنا ما عدت سلطان. شو هالحكي؟ كيف؟ أكيد حضرتك عم تمزح. لا يا باشكورت، ما عم بمزح.
أنا هلأ شخص ملاحق وما عندي مكان روح عليه. أنا ماني مستوعب. صاير شي يعني؟ طبعاً صاير، بس أنا هلأ حابب أحكي مع أولغا بموضوع على انفراد إذا بتسمح لي. إيه أكيد فينا. إيه طبعاً. فاسيلي أمرك يا بيك. بعت لي ابنك فوراً على القصر بهاللحظة. في شي عم يصير هنيك وباينته كتير خطير. خليه يفهم الموضوع ويتأكد منه ومن بعدها يرجع بسرعة، فهمان؟ حاضر يا بيك، رح أوصل له أوامرك مثل ما هي. وبعدين دينيس طلبت مني أطلع من القصر ولكني إجيت لهون. لحظة اسكندر، أنت لهلأ ما حكيت شي مع السلطان؟ لا، بس بتوقع إنه حديثي معه ما رح يجيب نتيجة. وهلأ رشيد يمكن يكون هو فعلاً أبي، وأنا بإيدي حطيته بالسجن، مع إنه هو متهم إنه له علاقة بموت أمي. شايفة كيف الموضوع بدوخ؟ ما روق بعرف شوي. أنت المفروض ما تيأس. أولاً ما في شي لهلأ مثبت، هي بتكون إشاعات حدا مطلعها. وتانياً بتعرف المثل شو بيقول؟ خلينا ننطر والصباح رباح. تفضل. باشكورت بيك، في مجال تعطي أوامرك إنه يجهزوا لاسكندر غرفة عندك؟ هو هلأ كتير تعبان ولازم يرتاح. أنا كنت رح أعمل اللي بدك إياه يا أولغا، بس هلأ ما رح أقدر أقول لهم هالشي. شو السبب؟ بعد كل شي صار أنا مستحيل أقدر أسمح لاسكندر إنه يبقى قاعد ببيتي. هذا الشي فيه مخاطرة كبيرة. شو معنات هالحكي؟ بدك تقلعه؟ هيك رح يكون لحاله وهالشي خطر. مين قال لك لحاله؟ أنت كمان رح تكوني معه وترافقيه. أنت شو عم تحكي؟ إيه مثل ما فهمتي. أنت كمان بدي إياكي تتركي بيتي، يمكن تكوني ملاحقة. أنا ما بقدر أسمح بهالشي. سمعتي بالأساس مو كتير منيحة ومو ناقصني. مو مشكلة، ما رح نقدر نجبر البيك العظيم إنه يغامر. يلا امشي اسكندر. اسكندر، ديري بالك. دايرة بالي. وهلأ صرنا أنا وياك مشردين. ما بعرف لوين بدنا نروح بهالوقت. إلا ما نلاقي محل، لأنه المدينة كبيرة. ايه، وكمان كتير حلوة. انت بتعرف انه بالليل بتكون احلى؟ إيه، لساتني متذكر كيف كنا نتمشى أنا وآلتان بالمدينة بالليل. كانت مغامرة كتير بتسلي. عن جد؟ بتعرف أنا شو عبالي؟ ضل اتمشى للصبح، خصوصي إنه نحن هلأ ما عنا حلول تانية. معك حق، ما عنا. بس شو مشان بعدين؟ برأيي إنه نرجع على روسيا وأنا برجع لآنا. إيه معك حق، شو رأيك نمشي؟ نمشي. فيرا، هلأ نحن لوين رايحين؟ الدنيا ليل وأنا كتير خايفة. آنا، نحن لازم نروح القصر. أي قصر هاد؟ مين قال لك رح يخلونا نفوت؟ حتفوتي بس معي. وليش هيك أنت كتير متأكدة؟ أنا في معي شغلة بتفوتنا. شوفي. إيه، خاتم كتير حلو. إيه حلو، بس هاد مانو خاتم عادي. مصطفى بزمانه هداني إياه. هذا الخاتم بيقدر يفوتنا على القصر. عن جد؟
منظره بيحسسني إنه خاتم غريب. أوه تعال شوف، صبايا وبالليل، معناها شكلها ليلتنا اليوم وبتاخد العقد. خلص يا اسماعيل، مو شايفهم وحده مهرهره والثانيه مصفره؟ شو هذا اللي عم يلمع بايدك؟ مبين كأنه ألماس. أنا ما معي شيء. شوف الخاتم يلا. قلت لك ما معي شيء. يا حلوة ورجينا يلا يا حبيبي. أنا بعرف لوين بدنا نروح. لوين؟ بيت جولي خان. زليخة ما رح تقلعني لأنه كانت تتخبى عندي كثير بالبيت. قسطنطينو خلينا نروح لعنده. ساعدونا! بعد عني! نحن ما معنا شيء! ساعدونا! بعيد عني! قلت لك ما معي شيء! ساعدونا يا جماعة! بنت عم تتفرج شو بك؟ بعد عن الشيء! بعد عني! كيف تركوني علي؟ تعال يا فرق! لا بعد عن أي شيء! ساعدونا يا جماعة! اسكندر! ساعدونا! اسكندر! دير بالك! ساعدونا! عندك انت وياه! يلا اهربوا! يلا يا شباب اهربوا! يلا راحوا من هون الحقوهم. اسكندر! أنا انتوا شو اللي عم تعملوه هون؟ أنا وفيرا قدرنا نلحقك. أنت منيح؟ آخر شي تخيلته إني أشوفكن. حبيبي اسكندر كثير موجوع؟ لا ماني موجوع أبداً. اسكندر نحن لازم نروح. هاتي الأغراض. ليش لا يقبضوا عليه؟ شو؟ يلا الحقوني بسرعة. يلا روح بسرعة قبل ما يجوا يمسكونا. اسكندر جاوبني، أنا ما عم بفهم نحن ليش عم نهرب وليش مانك بالقصر؟ لأني ما عدت وريث العرش من اليوم ورايح. شو؟ مولانا السلطان مانو أبي وأنا طلعت ابن الوزير رشيد باشا، وهو هلأ بالسجن ناطر تنفيذ حكم إعدامه. أنا بعرف إنك ما توقعتي هالشي، وأنا ما فيني أمنعك إذا كنتي حابة تروحي. لا أطمن، ما رح تخلص مني بهالسهولة. من فضلكم مو وقتها، وقفتنا هون خطر علينا. يلا امشوا. امشوا خلونا على نروح. السريع. اسمعي يا حبيبتي، أنا قررت روح على روسيا، ناوي رجعها لبنتنا، ورح رجع المجوهرات كمان. ساروكا رح يجي معي. ليه ساروكا شو بده يعمل معك؟ بدي إياه يساعدني. في شي زعجك؟ جاوبني بصراحة، مين أغلى عندك، بنتنا ولا المجوهرات؟ لأنه عندي إحساس إنك رح تدور على المجوهرات وتنسى بنتنا. لا شو هالحكي؟ من كل عقلك عم تحكيني بهالطريقة؟ انت لازم تفهمي انه هدول المجوهرات من حقها لبنتنا وبس، وبدونها نحن ما إلنا حق فيهم، وغير هيك ما بيصير نتصرف. انت سمعت شي عن القانون الجديد تبع وراثة العرش للمرأة؟ لا. هذا طالع وقلتان، وبسبب هذا القانون بنتنا ممكن تعتلي هي العرش، وهي التنبؤات اللي قال عنها آيدن بيك. بنتنا نحن بدها تحكم العالم. وأخيراً أنت فهمت هالحكي. مين على الباب؟ مين معقول يجي بهالوقت المتأخر؟ أنا بعتذر منكن على هالزيارة المتأخرة، بس ما كان في عنا خيار تاني. جولي خان هلأ أنت عندك الحق الكامل بإنك تقلعني من بيتك. أنا هلأ ملاحق وما عدت وريث للعرش.
بس لو سمحت خلي النسوان يضلوا عندك على القليلة لهي الليلة. شو؟ أنا ما رح ضل لحظة واحدة بدونك. انتوا شو عم تقولوا؟ عنا محل بيوسع الكل. أهلا وسهلا. تفضلوا. شكراً لكم. شكراً قولي خان. قولي خان، الضيوف صاروا بغرفهم وناموا. ايه كتير منيح. لوين رايح؟ على القصر. شوفي ليش رايح بهالوقت؟ لازم روح خبرون انه اسكندر عندي. بس اسكندر ضيفك. وطي صوتك. انت ما فيك تعمل معهم هيك. أولغا ساعدتني لما كنت هربانة وحمايتها بعتبرها واجب علي. أنا ما عندي شيء ضد أولغا، بس ما بقدر خلي اسكندر الملاحة عندي هون. إذا حدا بيعرف إنه قاعد عندي رح يمسكوني مرة تانية. مين بده يدور على بنتنا؟ معك حق، حياة بنتنا أهم من كل الدنيا. إذا أجوا لهون وأخذوا اسكندر، برأيك بياخدوا الباقيين؟ هالشي مو بإيدنا وما فينا نتدخل. لكن انتبه على حالك. ماشي.